لك الحمد أولا ولك الحمد آخرا لك الحمد ظاهرا لك الحمد باطنا لك الحمد السرمد الذي لا يحصيه العدد ولا يقطعه الأمد لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.